من النجوم اللي كان لبنان داعم لانطلاقتهم واليوم بيتنكروا للموضوع؟ كله بيتنكر، أولهم كاظم الساهر. وين مين صنع كاظم الساهر؟ هو بيتنكر للجمهور اللبناني قصدك؟ لا، ما بيقدر يتنكر للجمهور لأنه مستفيد. كيف بده يغني ببيت الدين وبكازينو لبنان و everywhere إذا بده يتنكر للجمهور؟ بس هو يتنكر إنه انطلق من لبنان، لما راح على مصر نخ على أرض المطار وبس أرض مصر، وصار يعني بتلاحظ إنه ولا مرة بحوار لكاظم بقول أنا بشكر هالبلد يلي أطلقتني وعملتني star، أنا جيت من ولا شيء، جيت ما معي حق كلسات، صرت سوبر ستار بلبنان. ما بتلاحظي هيدا الشيء؟ بس انه بس هو انه هلا لان ذكرنا اسماء، يعني سمينا قيصر الغناء كاظم الساهر، هل عندك عتب كمان على غير نجوم ايضا؟ ما عم بتذكرهم. كيف بده يغني ببيت الدين وبكازينو لبنان و everywhere اذا بده يتنكر للجمهور؟ بس هو يتنكر انه انطلق من لبنان، لما راح على مصر نخ على ارض اطلقتني وعملتني star، انا جيت من ولا شيء، جيت ما معي حق كلسات، صرت سوبر ستار بلبنان. مين من النجوم اللي كان لبنان داعم لانطلاقتهم واليوم بيتنكروا للموضوع؟ كله بيتنكر، اولهم كاظم الساهر. وين مين صنع كاظم الساهر؟ هو بيتنكر للجمهور اللبناني قصدك؟ لا، ما بيقدر يتنكر للجمهور لانه مستفيد المطار وبس ارض مصر، وصار يعني بتلاحظ انه ولا مره بحوار لكاظم بقول انا بشكر هالبلد.